مساء الخير اعزائي المشاهدين، واهلا وسهلا بكم. حبيب امك ما تقبل من حاجيك، روحي معلقه بيك، وبعيد عنك حياتي عذاب، ما تبعدنيش بعيد عنك. لا وزوروني بالسنة مرة، وزعل يطول انا وياك. ويا ابو خد مشمشه خلاني ومشى، تخيلوا. أعزائنا المشاهدين، هذه الأغاني التاريخية الأصيلة يجب أن نقف عندها حتى نشوف هذه الأغاني تستحق من عندنا كل هاي دوخة الرأس. إذا أعزائي المشاهدين، لازم نستضيف شعراء وملحنين حتى نشوف رأيهم بهذه الموجة من هذه الأغاني. إذا راح نستضيف شاعر مبدع. شاعرنا هو هذا اللي كتب، طبعا بمجرد راح اقول بيت الشعر اللي كاتبه راح تعرفوه منه. احبك حيل كلش حيل، خشمي بعطرك تولع، اقسش ما قسيت وياي، لا من لك ولا اجزع. عرفتوا، انا متاكد عرفتوا. مع الشاعر سعدون ختليني. اهلا اهلا وسهلا استاذ سعدون. استاذ وصلت، استاذ وصلت استاذ، اهلا وسهلا، يا مرحبا يا مرحبا، اهلا وسهلا. شافوك خلاص، شكرا. اهلا اهلا استاذ، تفضل استريح. يا اهلا وسهلا، الله بالخير. استريح استاذ استريح، خلص تصفيق خلاص. يا اهلا وسهلا. اهلا اهلا. اعزائي المشاهدين، وايضا مع الملحن الخراشي نهاد العواد. يلا استاذ نهاد، يابا ما مصدق شنو شافوك استاذ. هلا استاذ، هلا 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 استاذ، اهلا وسهلا اهلا وسهلا. تفضل تفضل تفضل، يا اهلا وسهلا بكم. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. شكرا جزيلا، تفضلوا. كلش فرحان، وانا البارحة الحقيقة ما نمت بس حبيت اجي. الله يخليك، اهلا وسهلا بك. اذا اعزائنا المشاهدين، احنا نرحب بكم ونتمنى لكم ان تكونوا قد استمتعتم ويانا بهذه الحلقة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الله يا ابا اوقف يا خالي، على كيفك يا واشي معود، استونا بدينا، الجمهور صفق اكثر من عندنا. اي صح، كان دزينا لك الصور الشمسية وفضيتها. اسف اسف جدا، اعتذر اعتذر من عندكم، اعتذر. تدري انا مذيع، فالمذيع من يتمذيع يستطرد، فاستطردت، اعتذر جدا. عادي تصير عادي. شو ظلمه؟ لا استاذ، انت مخلي بنيد ما مخلي مناظر استاذ. اي وخرهن. اها شلونها؟ هسه الله اخذت نفس يابا. عادي، بس انا شو اريد منك عيوني؟ إيه؟ اريدك تخلصني من وقت. نعم. لان انا كمطرب ينتظرني، يعني فضني حتى افلت. اها اذا اعزائنا المشاهدين، يعني مثل ما تشوفون الاستاذ سعدون ختليني هو تحرش بينا، يقول فضوني لانه اكو ناس منتظرتني. طيب استاذ سعدون، من فترة غير وجيزة، خليك وياي بهذا السؤال، شاهدناك على إحدى الشاشات العراقية المهمة تتحدث وتقول عن السيدة أم كلثوم وعن الست فيروز، وتقول أغنية بغداد والشعراء والصور أغنية مو بذاك المستوى ومو ذيك الأغنية خابصين بيها، فشنو ردك أستاذ؟ هو من ذني ياهن قلت عليهن؟ شنو السالفة؟ ام كلثوم وفيروز. منو ذني؟ ذني power لمبات قديم. قديمات؟ قديمات يابا. تعال اقول لك، هو مو كل قديم يعني زين، مو كل مطرب قديم يعني خوش مطرب. هسه انا بيبيتي قديمة تلولي يعني خوش مطرب، يعني احسن من اليسا. شلون حكي؟ معقولة بيبيتي على نيته خطيه. مرات من يطلع بالتلفزيون عصابة، شو تقول البطل فيلم؟ دير بالك يم اختي اللي جوك العصابة. تقول بيبيتي فقيرة كلش على نيته. استاذ وين سكيت؟ وين رحت بينا؟ اترجاك خلينا بصلب الموضوع. يعني انا اذا سمح لي اخوي سعدون ختليني. تفضل حبيبي. يعني انا مع احترامي لكل ذول المطربين ذكرتهم، وعلى راسي ويعطيهم الله طولة العمر والصحة والعافية. اي والله. بس القضية يعني هم خربوا الطرب. شلون بالله؟ انا اقول لك، يعني ام كلثومها، عبد الوهابها، فريدها، ناظم غزاليها، عدنان درجال. لا هذا لاعب. هذول يعني انا اقول لك ما يعطون الروح اللحنيه، يعني الاغنية ما بيها. شلون نقول regulation. regulation. يعني ضوء. اي regulation يعني يشع. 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 لا، رايك سديد، سديد رايك بهاي، صح استاذ. انا ويا اعزائي المشاهدين، انا ضمنا معاك، تفضل. طيب، شلون المفروض يصير اللحن استاذ؟ قبل ما ندخل بهذا السؤال، إيه أستاذ. انا عندي استدخال بالموضوع. يا سلام على المفرد استدخال. يعني تفضل. تعرف يعني الكلام هو الاساس. كل الصوت من المطرب، الملحن، المؤلفين. المؤلفين. يعني يكتب شعر قبل ما عنده قرصاق، يكتب له سطر واحد ويظل المطرب يعيده ويصقل، يعيده ويصقل. هسه لا، الشاعر يجيب لك 10 12 اغنيه، انت تختار شلون الرقي، على الام، على الحبيبه، على الاخت، على الاخ، على العمه، على العام، يعني مشكل يا لوز. بس قبل على سبيل المثال، مثلا اغنية ام كلثوم الربيع. لا، هاي مو الفيروز، هاي مال فيروز، واثنين النسوان مال ام كلثوم او فيروز. يعني شلون يقول لك العتب مرفوع. يلا خطب الموضوع. الاغنيه. الاغنية مال بعيد عنك حياتي عذاب، لا تبعدنيش بعيد عنك. يعني لا تقصد بيها هي، شوف، ده تلح انه انت بعيد عنك حياتي عذاب، هو يريد يبتعد عنك. هاللزقه شنو، صح يا ولا؟ لا، صحيح استاذ. انا وياك، اي، بس العفو استاذ. اذا سمحت لي. يعني انا فيروز كل شيء احبها وعلى راسي، مطربه احبها، هي من لبنان. سورية. من لبنان. لبنانية. شامية من لبنان. لبنانية. والدول العربية كلها يعني هذه. شوف فيروز. يعني فيروز هسه انا لبنان، انا طبعا انا سيح بيها، اصطاف بيها. سيح بيها؟ اي، احسها من الدول الاسكندنافية. نعم. لبنان. اي. دول البلقان. اي، هي احبها. يعني انا ما اسوق هسه، ما البس، هاي من لبنان. هاي من لبنان. مبين. لنقة على الرصيف مكومه بلبنان. اشتري، اجي واذب فلوس قد ما اذب. هسه هاي مو ساعتي؟ من لبنان. هاي ساعتي السوداء من لبنان، كلنا اشتري هناك. فالقضية شنو؟ فيروز، نرجع سالفتنا. فيروز تقول لك حبيتك في الصيف حبيتك بالشتي. الف رحمه على والديك. الخريف، الربيع ابو التكاثر ما نحبيهن؟ ما يصير يعني اكلت نص سنة على العالم، طيره فصلين. هاي شنو هاي فيروز؟ فيروز. هاي شنو هالحكي؟ لا بس اساتذة، انا لا اترجاكم، اسمحوا لي. لا، بس خليني اقول لك على بس عندها اغنية استاذ، ارجوك، لا ما اسمح لك. اعطني النايه واغني، هم قل لي مو خوش اغنية. هسه قبل الناي جبتنا عن الناي، هسه عندنا هاي الاغنية مالتها، مال تقول له الحب. اي عرفت. مال شلون زعلي طول انا وياك وبقيت سنين. وسنين بقيت. سنين بقيت. ما احفظ من ذني مال هالوقت. يعني تساعد على الزعل ولمدة سنين طويلة تساعد على الزعل، بينما الأغنية التاريخية العظيمة زعلتيني وما زعلت. شوف يقولها زعلتيني أنت وما بس أنا ما زعلتك حبا بيها. شوف الحب. شوف أنا هسه يقولها زعلتيني وظلمتيني والله يطيح حظك، يعني من حقه يقول، بس على الحب يبقى الحب هو الأساس. يبقى الحب هو الأساس. أستاذ زين، انت لحن فيروز مثلا شلون كان المفروض تسوي له انت؟ هاي مال اعطني النايه واغني مثلا. اعطني النايه واغني، هي شو تقول؟ تقول اعطني النايه واغني فالغناء سر الوجود. نعم. وانين الناي يبقى بعدما يفنى الوجود. ما بيها اي معنى. ما بيها. ليش؟ يعني هو رجال طالع على باب الله يعزف ناي، زين اعطيني الناي وغني، تعال غني. شو يقول هالمرته؟ نقول له الوارد مال الناي وينه؟ شو يقول له؟ عفت الناي وغنيت؟ يجيها بدون علاقة. انا اعزائي المشاهدين راح اضم صوتي وياهم. طيب هذا اللحن سمعناه يا استاذ. انا سمعت، بس تسمح لي، اسمح لي. الله، اي اعزائي المشاهدين راح يعزف لنا على العود. نعم استاذ. الله، شوف. ها شنو؟ لا اقف. على الصول في مي هي؟ صول في مي؟ صول في مي. ما اعرف، تفضل. اعطيني النايه واغني فالغناء سر الوجود، وانين النايه يبقى بعد ما يفنى الوجود. اعطيني النايه واغني فالغناء سر الوجود، وانين النايه يبقى بعد ما يفنى الوجود. كف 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 كف. شكرا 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 شكرا. استاذ متعتنا بهذا اللحن. استاذ تشنج الاخ. مو قال cut، وين نوصل هاي بال cut؟ متعلمينها. متعلمينها توقف. لوسيقيا. لوسيقيا. استاذ هذا لحنا، طيب حضرتك اذا شعرا شلون تصير؟ استاذ انا شفتها صعبة ان تقول للفنان اعطني. لعد. الناي بمعنى جيب لي، يعني ده الصخرة عيب. الشايشي ممكن تقول له جيب لي. فسويت هاني جيب لي الشاي وصب لي. وصب لي. فالصبح لازم ريوق، خو مو نموت من الجوع. لا. واستكان الشاي يبقى للابد هو الطقوق. شوف شلون لحنت هاني. شاركني وياك. شلون لحنتها وياي شباب، وياي. الله الله الله. جيب لي الشاي وصب لي الصبح لازم ريوق، واستكان الشاي يبقى للابد هو الطقوق. اعطني الشاي وصب لي الصبح لازم ريوق، واستكان الشاي يبقى هو الطقوق. cut cut cut. اخي شكرا، خلص الموضوع. شوف نرجع. اعزائي المشاهدين، انا كنت اتمنى انه السيدة فيروز قاعدة امام شاشتنا وتشاهد هذا البرنامج حتى تعرف الحداثة في الاغنية شلون تصير من خلال هؤلاء الجهابذ. العفو، نقدر نسمع من عندكم فد شيء جميل هسه؟ بس انا قبل لا تسمع، انا اذا سمحت لي. ايه تفضل سعد. عادي خذ راحتك. اللحن أي؟ بس كون مو زفر. لا مو اللحم، اللحن مال الموسيقى، اللحن اللي يعني ما بيروح الردح الاصيلة. روح الردح الاصيلة. يعني انا من اسمعها تقول مبرده صوتها اعلى من عندها. يا مبرده، مبرده هاي صوتها اعلى من عندها. هو ينام بالصيف اسمها صوتها كلش ناصي. ناصي. اريد واحد. طيب سمعونا انتم فد شيء جديد. تفضل. المن نسمع السادة المشاهدين، لانه السادة المشاهدين حاليا متعطشين الى سماعكم. ايش بيهم؟ متعطشين حاليا. ما جبتوا لهم مي؟ يابا مو لا جابوا مي، شبعوا مي. متعطشين على قولتك لاسيقيا. ما يسمعونا. يسمعوك. وين رحيت الساعة؟ انت اللحن وسويت اللحن لحن. شوية دوزلي بس الضوء عالي من رخصتك، البس مال اللحيم. مالت اللحيم. تفضل تفضل. الفامي هي الفامي. حنون يلا حبيبي. لحظة شنو حنون؟ ليش سعدون خوي ليش؟ انا هاي مو جايب وياي الخشبة؟ لا مو انا متعلم، هذا صاحبي دائما يعزف لي على الاورك، يعني ماخذ عليه بالحفلات الموسيقية مالتي. اي تعذرني. يلا ماشي ماشي. مشيها الى هالمرة استاذ. مشيها الى هالمرة. تفضل تفضل استاذ. الزلاطة وين راحت؟ لفة مني ليش ضاعت؟ العنبة كلش حلوة كانت، ليش هسه مرة صارت؟ انتهى الصاص الجمانة والكتشب ما إله معنى، دنيا ليل وإحنا جعنا، وفالح أقصد فالح أبو العنبة، وفالح ما فتح ليه هسه، ليه هسه، ليه هسه. الله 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 الله. مستحيل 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 مستحيل، انا ما دا اصدق ايش دا اسمع. تحف تحف. ولا اعزائي المشاهدين واكدها، شوف دا يوضح فالح راسا قطع، قال لكم فالح ابو العنبه، دا يوضح لكم. يا سلام استاذ. الساحة كلها الك استاذ. نعم لحظة. بس هم يصفقوا لي العاد، انا اغني حتى يصفقوا لي. استاذ مو انت على حفلة لبنان، خليك خليك استاذ. هو يغني؟ اي هو راح يغني. الساحة لك، تفضل. سمعنا سمعنا سمعنا. شو راح؟ ادعوا لي. راح يموت واحد منكم. ادعوا لي. دير بالك على الماصول مالك. ابوي لا تستعجل. طب قولها، طب قولها اعزائي.